السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله. نتمنى على فيديو ديالنا الاعجاب ديالكم. هذا النهار هذا البنات جبتكم المعرض عاوتاني وغادي نشارك معكم اي حاجة بغيت ناخذ. البنات غير شي supérette ديال البلاستيك ودز باش نشوف هكا الا كان شي حاجة الجديد. المهم البنات، هذا المعرض راه ماشي غير مؤقت ولا شي حاجه، راه هذا غادي يكون على طول العام، ديما غادي يكون على طول العام. اللي بغات شي حاجة تمشي ليها. المهم راه المواعن من الكاس الصغير البنات حتى للطبسيل الكبير كلشي كاين. داك هذا البنات البانيني، العصارات مولينيكس، كاينين عاوتاني دوك les hachoirs، كلشي كاين. المهم اي حاجة بغيتوها راه كاينه البنات. المهم انا هنا البنات راه عامرة داكشي علاش زوميت شوية على الكاميرا حيت عامر العيالات الصراحه. راه المهم المعرض ديما كيكون عامر، فين ما نجي كيكون عامر، واخا نجي في الليل واخا نجي بالنهار. هنا هاد الكراده البنات خاصاني، ولكن ما بغيتش ناخذ هاد البلاستيك، بغيت تلقى هكا ديال الخشب. وكاينين عندهم هاد ال supérettes ديال الحريره، خرجوهم على حساب رمضان. هنايا les paninis البنات على الاشكال والانواع ديالهم. وهنايا كاين هاد ال supérettes، هادو شفتهم في الكحل، ولكن صراحة كون كانوا بيضين احسن. هاد اللون هذا شوية ما هاد الكحل شوية ما عجبنيش. المهم غادي ندورو نشوفوا اي حاجة الا كانتو ناخذوها جميعا ان شاء الله. وها نتوما معايا البنات، بقاو معايا حتى الاخر. وهنايا البنات غنرجع لكم، هنايا بغيت واحد المقله ولكن ما خديتهاش الصراحه. عجباتني، جيت باش ناخذها ديك الكبيرة ديال الخبز، ولكن لقيتها خفيفة خفيفة بزاف. هذه البنات بغيتها ولكن لقيتها خفيفة بزاف، واخا كبيرة خفيفه. بغيت دوك الثقال ولكن ما كنلقاهمش الصراحه. شحال من مرة وصيت واحد السيدة هكا تجيبها ليا ولكن ما لقيتهاش. هنايا كاينين دوك الطحانات ديال العطريه البنات، دابا مع رمضان، الجنجلان، اللوز، الكاوكاو. هنايا كاينين هاد المقلات، هادو كاينين بالالوان، الظهر ديالهم ملون والداخل ديالهم الكرانيت. كاين حتى هاد ال bol ديال الالومنيوم دابا اللي وريت لكم، حتى هادوك البنات زوينين عمليين، كيخدموا بهم البنات في الكوزينه. والبنات اللي سولوني على هادشي ديال ال doré البنات، راه عندهم في المعرض. المهم راه المعرض كبير، راه ما نقدرش انا نهز لكم الكاميرا باش تشوفوا العرض اللي فيه، راه العرض راه كبير بزاف. المهم بزاف الاخوات الا كانوا مشاو ليه راه غادي يشوفوا، راه كل حاجة كيحطوا فيه، كيحطوا منه السطر البنات، داك السطر كبير من القنت ديال المعرض حتى القنت حتى الباب ديال برا. هادو راه خاص ب les moules، هادو les moules البنات واعرين. شحال من وحده قالت لي راني جربتهم وما كيلصقوش. بغيت هاد الزواقه ولكن ماشي بالضبط في هادي نيت، بغيت واحد الزواقه اخرى. هذا البنات هادي عجباتني الصراحه، بغيت ناخذها ولكن مرة اخرى ان شاء الله وناخذها. ايوا صافي. المهم انتم كتشوفوا معايا كاع الحاجة اللي بانت ليا راه غنشاركها معكم. هنايا كاع les moules البنات ديال البيتزا كاينين حتى، ولكن خفافين. انا الصراحة ما كرهتش هذوك اللي كيكونوا plats ويكونوا تقال، ولكن ما كاينش تقل الصراحه، ما كاينش تقل فيهم. هادشي اللي ما كنحملش انا البنات في ديك المقله، خص دوك المقالي ولا الطاوات راه الثقل هو اللي كيخلي ما تحركش ليك الكيكه ولا ما تحركليكش البيتزا. هادو البنات راه دايرين ليهم 10 دراهم، راه اي حاجة بغيتيها كتاخديها ب 10 دراهم، راه هما مكتوبة فيهم 10 دراهم. هادو البنات كلهم راه بلاستيك. وهادو البنات اللي غادي نديكم دابا لهادو 3 دراهم. المهم راه 3 دراهم ولا 5 دراهم، المهم راه مكتوبة فيهم. هادو واقيلا 3 دراهم والاخرين 5 دراهم. هادو الكبابرين شوية 5 دراهم اللي فيهم القلوبه. هادو البنات مثلا نستعمليهم هكا مثلا شوية ديال الكامون، البزار هكا، وتحطيهم في الوسط ديال الطبلة، صغيورين وعمليين. ايوا المهم اي حاجة شتا غنشاركها معكم، وحتى للدار البنات نشارك معكم المشتريات ديالي. المهم اختكم ضروري تخرج وضروري نشريو شي حاجة البنات، راكم عارفين العيالات ما كيتقاضاوش، ضروري تيشوفوا شي حاجة كيلصقوا فيها. المهم هنا البنات غنوريكم كاع داكشي اللي كاين، وراه ما وريت لكمش كامل داكشي كامل، قلت لكم راه اي حاجة طاحت لكم في البال كاينه في هذا المعرض. هادو البنات بغيتهم ولكن هكا مع محلولين شوية، كون مسدودين شوية احسن، ولكن ان شاء الله دابا ناخذ شي 6. عندي الطبلة كبيرة انا ناخذ ليها واحد 6 ان شاء الله في رمضان. كاينين هاد اليدين ديال السيليكون تاع الفران، كاينين هنايا البنات هاد الشيتات هادو، كاينين بزاف د الحاجات. كما قلت لكم البنات كاينه من درهم حتى الاخر. المهم الثمن اللي حيت كاينين عندهم حتى البياسات اللي كيكونوا كبارين، بحال داك الطناجر ديال الكسكسو، بحال الكوكوت، بحال البانيني، بحال مولينيكس، كلشي كاين. هادو البنات هاد الشطابات هادو كيكونوا حتى هما زوينين، تيكونوا قاسحين. انا بغيت هذه ديال خديتها البنات، المهم حتى للدار ونشاركها معكم. هذه ديال اللي كتمسحي بها، اللي كتغسلي بها الترموس، ولا مثلا داك الفم تاع البراد، ولا هما ديال السيليكون البنات، خفافين كيدخلوا في داك مثلا الحاجة اللي ما وصلتيهاش، القرعة طويلة ولا الترموسه كتخشي فيها هذاك. كاينه ديك بحال الشيتا ولكن ديال السيليكون. هانتوما غتعطيها ليا هبه وتشوفوها، وان شاء الله حتى للدار ونشاركها معكم، راني خديتها. ايوا المهم ما تنساوش البنات اللي وصلت حتى لهنا ما تنساونيش من لايكات، ونتلاقاو ان شاء الله في الدار ان شاء الله. البنات المهم غادي نشارك معكم المشتريات ديالي اللي خديت من داك المعرض. المهم اي حاجة واخا تكون غالية ولا تكون رخيصة كنشاركوها معكم. بالنسبة لهنايا البنات خديت هذه ديال هذه البنات، راه ديال السيليكون، كتغسلي بها مثلا الترموسات، الحاجة البلاصة اللي ما كتوصليش ليها، مثلا قرعه طويلة ولا شي حاجة. هانتوما هذه ديال السيليكون وعندها هاد ليد تاع البلاستيك، هذه دايرة 5 دراهم البنات، شريتها من داك المعرض. المهم سمحوا لي الصوت ديالي البنات حيت مريضه، ما شكيت عليكم. وهنايا عندي هذه البنات شريتها ب 10 دراهم. هذه البنات عندهم الكبيرة والمتوسطة وحتى الصغيره، المهم 5 اللي كاينين. قلت لي راه بغيت غير وحده، قال لي خديها حيت الصغيرة ما عندي ما ندير بها، خديت غير وحده ب 10 دراهم. ها انتم البنات خديت ماشي الكبيرة اللي تابعه الكبيرة البنات، هذه اللي تابعه الكبيرة خديتها على حسب هكا الجنجلان ولا الحلاوة والنافع. دابا جاي دابا رمضان ان شاء الله، الله يدخل علينا بالصحة والسلامة، كنحتاجو هاد البنات هاد الغربال هذا الرقيق. خديت هذا، هذه كما قلت لكم 5 دراهم، هذه 10 دراهم. المهم غادي نبقى نعطيكم الاثمنه حيت بزاف الاخوات كيقولوا لي ما كتكتبوش لينا الاثمنه. المهم انتم راني رديت البال. خديت هاد الطاسات هادو البنات زوينين، هادو البنات خديتهم، ها انتم خديتهم ب 3 دراهم، ولا خديتي جوج كتاخدي جوج ب 5 دراهم. كيتسدوا مزيان، ها انتم كيتسدوا مزيان، كيتسدوا مزيان. جبتهم على حسب ندير فيهم الصلصه ديال المطيشه البنات. المهم غدا نحط لكم la vidéo، شريت بزاف ديال المطيشه وغادي نقادوها جميعا ان شاء الله. هادو البنات خديت 4، هادو 4 ب 10 دراهم. هانتوما هادو 4 ب 10 دراهم. هادي خديتها الهبة البنات، قربنا نعمرو ديك اللي كنت شاركت معكم، وجبت عاوتاني وحده اخرى. وهنايا جبت عاوتاني البنات هادو، قالوا لي البنات راه غاليين عندهم، دايرين 5 دراهم. البارح لقيتهم 3 دراهم وجبتهم. هانتوما هادو البنات راه 3 دراهم اللي دايرين، اللي بغاتهم نمشي تقداهم. هانتوما البنات اللي كاينين في مراكش كاينين في داك المعرض باقيين رخاص، 3 دراهم البنات باش خديتهم. هانتوما حتى هما كيتسدوا مزيان، حتى هادو البنات راه كيتسدوا مزيان. بزاف الاخوات قالوا لي راه دايرين زادوا في الثمن 5 دراهم باش كياخذوهم. المهم حنا راه باقيين عندنا 3 دراهم. زدت عاوتاني شي وحدين على حساب هذوك اللي كانوا عندي، درتهم كاملين المركزات. وان شاء الله دابا نصاوب معاكم المركز ديال الفريز والتفاح مازال ما قاديناش. ها انتم البنات خديت 3 ب 180، هادو البنات راه خديت 3 ب 180، 9 دراهم. خديت هاد الشامبوان هكا للبنات وصافي، هادشي اللي خديت. وهنايا البنات خديت غير قسمه وشي شريحة ولا الكربات. المهم نتمنى ان شاء الله la vidéo ديالي نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش خصكم لايكات وال partage، واللي دخلات جديدة ما تنساوش الاشتراك وضغطوا على الزر باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. ودمتم في رعاية الله الى الفيديو الجاي ان شاء الله. وغدا ان شاء الله غادي نشارك معكم فيديو، غادي نمشي للبيم عاوتاني نشوف التخفيضات اللي كاينين اليوم ديال الجمعة البنات. غنمشي دابا، يلاه مع السلامة وتهلاو في راسكم.